تمكن أسطول نجم جوجو بقيادة هزيم الرعد من تدمير قلعة زاورت، وهي موقع هام جدا في الإقليم الجنوبي وبوابة الدخول إلى كوكب تاي. لكن الحاكمة موسامي تخطط لأشياء جديدة وخطيرة. أنت حاكم كوكب رين؟ نعم يا سيدتي، أنا الحاكم روجو ابن راكاك. لماذا لم تخبرنا بقدومك؟ كان واجبي أن أخرج لاستقبالكم. لا تهمني هذه الشكليات سيدتي الحاكمة. أرجو أن تسمح لنا بمهاجمة مدينة زاورت. من الواضح يا سيدي أنك متحمس للقتال، ولكن يؤسفني أن أرفض الطلب. ماذا؟ أرجوك افهمني. عندما اجتمع الخبراء العسكريون من الكواكب الخمسة حددوا مواقع القتال وتغييرها مرفوض. والدي قتل بيدي روجينا، ألا تعرفين هذا؟ سمعت أن والدك قاتل روجينا بشجاعة، ولكنه قتل. إذا دعيني أهاجم مدينة زاورت، سأقتل روجينا وأنتقم لوالدي. اهدأ، أنا قائدة القوات المتحدة ولا أريد خرق التفاهم. إذا سمحت بتغيير مواقع القتال المتفق عليها لسبب شخصي فستعم الفوضى في الأسطول. ولكنها فرصتي للانتقام، أرجوك لا تحرميني منها. آسفة سيدتي. عفوا، الحاكم روجو معه حق. أعطه هذه الفرصة. إذا تمكن من قتل روجينا وهي واحدة من الأربعة الأقوياء في جوجو فسترفع الروح المعنوية لجنودنا. قل لي أولا، ما عدد قواتك؟ سوف أقود 7 أسراب كاملة التسليح. أريدها أن تكون معركة انتقام حاسمة. سيد روجو، وافقت على طلبك هذا. لن تندمي على هذا القرار أبدا. ولكن لا أريد أن أترك لأسطول العدو أي فرصة للنجاة، لذا انضم لأسطولنا حتى نجن هجوما شاملا. ولكن قواتي وحدها تكفي للنصر، ولا أحتاج إلى أي مساندة. اهدأ، سأدعك تقود الأسطول كله وتكون المسؤول عن الهجوم. الأسطول كله؟ حماستك للانتقام من قاتلة والدك شجعتني كثيرا. هيا انطلق. حاضر، سأقتل روجينا وأهزم جوجو. وداعا. أنت ذكية جدا. استطعت بمنتهى السهولة أن تستغلي اندفاعه لخدمتنا. لكنه متسرع، وهذا ما يخيفني. كوجي، اذهب معه لتكون نائبا للقائد. أريدك أن تراقبه جيدا. حاضر. شخص مثله سيفيدنا كثيرا. امتدحه دائما واكسب رضاه. يمكنك أن تثقي بي. توريزان. نعم أيها القائد. كم بقي من الوقود والذخيرة؟ بقي ما يكفي لمعركة واحدة فقط. جامو، أين موقع فصائل جدر الآن؟ إنهم يقاتلون العدو في منطقة تبعد من هنا سفر 3 أيام. وكيف وضعهم؟ أظن أنه ليس جيدا. الوقود والذخيرة بدأت تنفد من عندهم أيضا. موسامي تريد إرهاقنا بحروب صغيرة حتى تضعفنا ثم تقضي علينا. أنا لدي خطة. خطة الكماشة. ننقض عليهم من الجانبين بمعاونة فصائل جادر. إنها فكرة جيدة. سيدتي، سفن العدو تتقدم نحونا بسرعة. ماذا؟ ما عددها؟ لم نعدها بعد، لكنها كثيرة جدا. هذا رائع. إنها المعركة. حسنا، استعدوا للقتال. سنخترق قوات العدو ونتصل بفصائل المقنع. إلى القتال يا رجال. هزيم، هذه المعركة صعبة جدا. اطمئني يا سيدتي، أعدك أننا سننتصر عليهم. لم أرى من قبل رجلا بمثل شجاعتك وقوتك يا سيدي. إنه الثأر يزيدني حماسة وانفعالا.
أعتقد أن في إمكانك أن تهزم الأعداء من دون مساعدة أسطول القوات المتحدة. هذا ما كنت أتمناه يا كوجي، لكن لا بأس، الآن سوف أريهم براعتي في القتال. العدو يتجه نحونا بزاوية 37 درجة شمالا. المدافع كلها مستعدة للإطلاق. حددوا موقع سفينة روجينا. لم نتعرض لمثل هذا الهجوم من قبل. صحيح، وهذا العنف ليس من سمات أسطول موسامي. سيدتي، ذخيرتنا ستنفد قريبا. هذا أمر سيء جدا. من الأفضل لنا أن ننسحب حالا. إنهم يهاجمون من المقدمة. تجنبوها! فات الأوان. كبر صورتها. نعم، إنها زمردة. هذه هي سفينة روجينا. اقتربوا منها ولا تدعوها تهرب. بسرعة! إنهم يشنون هجوما عنيفا، ولكننا متعادلون في الخسائر. سيدي، زمردة في خطر. الأعداء يهاجمونها مباشرة. ماذا؟ يجب أن نساعد القائد روجينا. نعم، سنساعدها. الآن جاء دورنا. تلك السفينة ليست من أسطول كوكب تاي. لمن تكون؟ من قائدها؟ سيدتي، علمت أن تلك السفينة من أسطول كوكب رين، وأن قائدها هو روجو بن راكاك. روجو؟ استمروا في إطلاق النار، لا تتوقفوا. دعوكم من تلك الأسماك الصغيرة فهي لا تهمنا. ركزوا كل قوتكم على زمردة. روجو هو ابن راكاكي حاكم كوكب رين الذي قتلته في معركة سابقة. لابد أن روجو يريد الانتقام لوالده. تريد قتل روجينا؟ لن أسمح لك بهذا. استعد يا روجينا. سأنتقم منها. السفينة السائقة تهاجم. ماذا يحدث؟ ماذا؟ هزيم الرعد. نعم سيدي القائد، هزيم الرعد. أتيت لمساعدتك. أطلقوا، لماذا توقفتم؟ ولكن يا سيدي، يجب أن نتراجع. ماذا؟ هذه أوامر من القائد موسامي. يجب أن ننسحب حالا. لابد أنك تمزح. روجينا أمامي وهذه فرصتي للانتقام. ولكن هذه أوامر موسامي ويجب أن تنفذ. تراجعوا. هيا. موسامي على حق، تلك السفينة قلبت المعركة. يجب أن نخترق هذا الطوق بطريقة ما حتى نصبح على اتصال بفصائل المقنع.
ليس أمامنا إلا أن ننقل كل الذخيرة إلى سفينة واحدة نكثف فيها قوتنا ونهرب من هنا. أرجوك أعطيني زمرد و100 جندي وسأغريهم بملاحقتي ريثما تستطيعون الهرب. هذا خطر عليك. أعرف هذا، لكن ليس هناك حل آخر سيدتي. توريزان، شكرا لك، أقدر لك إخلاصك. يسرني أن أضحي بنفسي من أجل الأسطول. من منكم سيحمل مؤخرة؟ اتركي هذا الأمر لي. هزيم، أتستطيع؟ أجل، لا زال في الصاعقة بعض الذخيرة. وفوق هذا الأمر يا سيدتي، نحن أول من أتى إلى هذا المكان، ويجب أن نكون آخر من يرحل عنه. هزيم، أيها البطل، أكلفك بهذه المهمة الصعبة. قاتل بكل قوتك من أجل مجد غوجو ومن أجل سلامة رفاقك في السلاح. حاضر. ماذا؟ تقصد أن نمسك بها حية؟ لا أستطيع أن أنفذ حتى لو كان أمرا من موسام نفسها. روجينا واحدة من الأربعة الأقوياء في غوجو، وأسرها سوف يكون مفيدا لنا أكثر من قتلها يا سيدي. فكر في هذا الأمر تفكير قائد عسكري بعيدا عن رغبتك في الانتقام لوالدك. اسمع، انتبه. هل تريد أن تعلمني كيف أتصرف كقائد؟ عذرا أيها القائد، أنا لم أقصد هذا، وإذا لم يعجبك كلامي فبإمكانك أن تعاقبني. ها، سأفعل هذا، سأعاقبك. هيا استعد يا هذا. سيدي، لقد بدأ العدو بالتحرك. ماذا تقول؟ إنهم يغادرون مدينة زاورت في مجموعتين. وزمردة تتجه الآن نحو اليمين، ترافقها بضع سفن أخرى. حسنا، الحقوا بها بأقصى سرعة. هذا فخ يا سيدي، لا تلحق بها. اصمت، وإياك أن تأمرني ثانية. فكر في الأمر يا سيدي، لا يمكن أن تكون روجينا في تلك السفينة. إنها هناك، أنا متأكد من ذلك. أنت قلقة على هزيم يا سيدتي، أليس كذلك؟ أجل يا غامو. هذا القلق أشبه بقلق الأم على طفلها الصغير. هذا صحيح. منذ أن رأيت ذلك الفتى شعرت أن مستقبلا باهرا ينتظره، ولهذا وقفت إلى جانبه وساعدته، حتى بت أشعر أنني مسؤولة عنه مثل أمه تماما. إن زمن الحروب هذا مخيف، إلا أن هزيم يملك ثقة بالنفس وجرأة وشجاعة تجعله لا يهاب الصعاب. ولماذا رميت به إلى أحضان الموت يا سيدتي؟ أتقصد تكليفه بحماية المؤخرة؟ نعم. إذا مات بسهولة فلست آسفة عليه، لكنني واثقة بأنه سينتصر وسيعود حيا. روجينا، تعالي وقاتليني. أين هي روجينا؟ قاتلني! حسنا! لقد تحطمت السفينة. فهمت. الأعداء سيلاحقون القائد روجينا. حسنا، جهز فرقة السيوف واستعدوا للقتال. لقد حاولت وهذا ما استطعته. لقد صدقت توقعاتك يا كوجي، وكنت أنا المخطئ. العدو يتقدم من الجهة اليسرى. ذلك الشاب ثانية. هيا اخترقوا سفينتهم. حسنا، قاتلوا بكل قوتكم أيها الرجال. نحن قادمون.
يجب أن لا يخرج القائد من غرفة القيادة من دون اكتراث بنفسه. أرجوك عد واستمر في إعطاء الأوامر فقط. ما أذكاك؟ غزوا سفينتي ومنعوني من الانتقام، ومع هذا تريد أن أبقى في غرفتي؟ صخر، تولوا أمر البقية. اطمئن. يمكنك أن تعتمد علينا يا بطل. دعنا ننفذ المهمة. هيا. انتظروا. أظن أنك رجل مغرور حاكم رين. أنصحك أن تستسلم لنا. ومن تكون أيها الفتى؟ هيا عرف عن نفسك. أنا هزيم الرعد، قائد أسطول نجمة جوجو التابع لإمرة القائد روجينا. هيا قاتلني. إذن هيا استعد، سوف أقضي عليك. أنا في انتظارك. ستندم على اليوم الذي حملت فيه سيفا. أنت تبالغ كثيرا في إثارة غضبي عليك. لست مقاتلا سيئا. أنا لا أنتظر شهادتك، وسأريك قوتي الحقيقية. هزيم، يكفي. تعال. انتظر قليلا، لم ينتهي القتال بعد. ستنفجر السفينة. لقد وضعنا فيها قنابل موقوتة. ماذا تقول؟ حسنا، تراجعوا. هل تريد أن تهرب أيها الجبان؟ آسف يا روجو، لا أستطيع الانتظار أكثر، ولكن سنلتقي مرة ثانية ونقاتل حتى النهاية. مراوغ. إلى اللقاء. انتظر. انتصرت علي هذه المرة يا هزيم الرعد، ولكن سنلتقي ثانية وسوف أرد لك الصاع صاعين. نجح هزيم الرعد في تحطيم سفينة روجو، وحال دونه ودون الانتقام من القائد روجينا، لكن موسامي قائد القوات المتحدة للمنطقة الجنوبية سترسم خططا جديدة.